ما الفائدة دابا من هاد النظاظر وهاد الباراسولات وهاد الطابلات وقوة التفلسيف؟ ما الفائدة من جلب اللاعبين بالملايير وهما قادرين يلعبوا حتى دقه دقه؟ ما الفائدة من مدرب كل شوية لايح story زعما انا كنتفرج في السيتي وزعما انا الاب الروحي ديالي هو غوارديولا، وراه غوارديولا دابا براسو واحد؟ ما الفائدة دابا من انك ملبسهم ماسكات وفي الاخر تربحك فاس ب4-0 في بلادك وتعادل معاك الفتح الرباطي ب2-2 باقل الامكانيات؟ بالمقابل سعيد شيبة بعقلية واقعية سيطر في المباراه. انا الصراحة كنت كنتسنى شنو غادي يقول لهم في ديك الندوة الصحفيه، واش غادي يقول لهم حكا زعما الشتاء والبرد، الجو ما مزيانش، والساعة السيد سبه في الصيام وفي رمضان، على اساس زعما ان لاعبي الفتح يهود ما صايمينش. وباش تعرفوا ان هاد المكونة ما فيه خير، الجمهور الودادي ديما كيدافع عليه، وهو ملي كيتماركا شي بيت كيدوروا كيشوفوا الجمهور وكيقول لهم لا لا لا، حقا ماشي انا اللي منين لافوت.